السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم من جديد. يا رب تكونوا بأفضل حال. في الدرسين السابقين تكلمنا عن الماتيريالز في برنامج الريفت المعماري. في الدرس الأول تكلمنا عن الماتيريال براوزر أو متصفح المواد بالتفصيل وطرق وضع المواد على مختلف أنواع الفاميليز، سواء كانت سيستم فاميلي مثل الوول والفلور، أو لودبل فاميلي مثل الفرنتشر والدور والويندوز، أو الإن بليس فاميلي. وفي الدرس الثاني شرحنا طرق عمل الكاستم ماتيريال وكيف نظهرها بواقعية أكثر باستخدام المابس، وتعرفنا على أداة السبليت فيس وفائدتها وطريقة استخدامها مع الماتيريالز. تركت لكم روابط هذه الفيديوهات في الوصف لو لسه ما شفتها أو مهتم أنك تشوفها. أما في هذا الفيديو بنعرف طريقة مشاركة هذه الماتيريالز بخطوات جدا بسيطة. خلونا ننتقل لبرنامج الريفت ونشوف الخطوات العملية. بداية نوصل قائمة الماتيريالز من مانج، نروح للمانج بانل. من السيتنجز عندنا هنا الماتيريالز. ممكن لو تبغى تضيفها للكويك اكسس تول بار لهذا البار تضغط على الماتيريالز من هنا رايت كليك وتختار هذا الاختيار اللي هو Add to Quick Access Toolbar. نضغط عليها علشان نفتحها. فهنا فتحنا الماتيريال براوزر. الماتيريال لايبراريز أو الماتيريال لايبراري هو ملف منفصل، والفورمات تكون إما تكست أو XML فايل، وهذه الملفات تحتفظ وتخزن معلومات المواد. وهنا في أمرين مهمين. الأول إنك تقدر تستخدمها بإنك تحفظ الكاستم ماتيريال أو المواد المتوفرة من أوتوديسك وتشاركها مع فريق عملك، وممكن تستخدمها لنفس المشروع أو المشروع ثاني. الأمر الثاني إنه هذه الماتيريالز ما هي محصورة على الريفت فقط، ممكن تستخدمها مع برامج الأوتوديسك الثانية مثل الماكس والكاد والشوكيس. فهذه الكاستم ماتيريال اللي سويتها في ريفت ممكن تستخدمها مع البرامج الأخرى والعكس. نضغط على هذه السهمين من الماتيريال لايبراريز، نضغط على هذه السهمين، ومن هنا هذه الأوتوديسك ماتيريال وهي البيلت ان لايبراريز اللي بتتحمل مباشرة مع الريفت. لو نبغى نسوي نيو لايبراري نضغط على هذا الفايل ايكون. عندنا في اختيارين بس مفعلة اللي هي Open Existing Library أو Create New Library. الاختيار الأول بنستخدمه لما نيجي نسوي لود لللايبراري أو المكتب اللي احنا اوريدي سويناها، بس الآن نبغى نسوي نيو لايبراري فنختار هذا الاختيار الثاني. بعد كذا لو ضغطنا على هذا الاختيار الاختيارات الثانية بتشتغل معانا. نضغط على Create New Library. الآن بيطلب مننا أن نحفظ هذا الملف إما مثلا في الديسكتوب أو الدوكيمنت، بس المهم أنك ما تغير مكان الملف بعد كذا. مثلا نسميه 01 Material ونضغط على Save. بعدها صار عندي هذا الفولدر. من هنا نقدر نسوي الآن زي ما إننا شايفين اشتغلت معنا باقي الاختيارات، فنقدر نسوي New Category علشان يكون عندنا ملفات زي صغيرة داخل هذا الملف ونضيف لها المواد. نختار مثلا New Category نسوي مثلا 3 ملفات داخله أو 3 Categories، ونقدر طبعا نحذف إنه أي كاتيجوري سويناه ونقدر نسوي رينيم. فنيجي مثلا على الأول نسوي له رينيم، مثلا نسميه وود، والثاني ممكن نسميه جلاس، ممكن الأخير نسميه كونكريت. فهنا خلاص جهزنا اللايبراري وجهزنا هذه ال3 ملفات. طبعا نقدر نضيف كاتيجوري زي ما نبغى. الآن لو نبغى نضيف لهذه الكاتيجوري نبحث هنا مثلا على الكونكريت، وبعدها الملف اللي نبغاه. هنا عندنا طبعا موجود اللايبراري هنا، بس هو يسوي لي السيرش، بس نختار الملف اللي نبغاه او الماتيريال اللي نبغاها. فمثل لو اخترنا هذه الماتيريال بس سكر على السيرش بتطلع لنا مرة ثانية. هو لسه محدد على نفس الماتيريال، يعني لو نزلنا على تحت بنلقاه اصلا محدد عليها، فنسحبها مباشرة للملف. ممكن تسحبها هنا او تسحبها هنا، فسحبناها مثلا هنا. وممكن نسحب ماتيريال أكثر، مثلا هذا الكونكريت نبغى نسحب ونسحبه لهنا. بعدها لو نبغى جلاس ممكن نستخدم، لو بحثنا مثلا عن الجلاس وحبينا مثلا نستخدم شيء من هنا ما هو موجود هنا، نضغط على هذا السهم فيكون موجود عندي هنا. نسكر السيرش من هنا، نحط عليه صح، نحط عليه علامة الإكس. بعدها بننزل هو يكون اوريدي محدده، فهي هذا الماتيريال فنسحبها. بس نفتح الفايل، فهو هذا نبغى نسحبه للجلاس فنسحبها كذا. ممكن نبحث عن ماتيريال ثانية للجلاس، ممكن هذا ونسحبه كذا. بعدها نضيف للوود، ممكن نروح نبحث عن الوود
ونختار واحدة من هذه الماتيريالز. ممكن لو نبغى نضيف أي ماتيريالز هنا. بعدها نسكر البحث ونختار الماتيريال ونسحبها مباشرة، بس نتأكد إنه إحنا بنفس الملف ونسحبها مباشرة. لو نبغى مثلا لون ثاني أو تكستشر ثانية نسحبها بهذه الطريقة. بعد ما نخلص كذا بيكون عندنا كل المواد مترتبة داخل كاتيجوريز. ولو جينا ضغطنا على الماتيريالز بيكون هنا كل الماتيريالز ما هي مرتبة، بس هنا يعني كل الأنواع كل الأصناف، لكن هنا بتكون مصنفة بالنسبة لنا. بعد ما نخلص نروح للماتيريالز ونختار على نفس الفولدر، وبعدها نضغط على الماوس رايت كليك ونختار ريليس لايبراري. أول ما نختار هذا الاختيار بيكون راح من عندنا علامة البنسل أو الآيكون للقلم اللي موجود. نختار ريليس لايبراري، بس نخلص نضغط على أوكي. الحين لو فتحنا فايل جديد مثلا نروح فايل ونقول نيو، نختار مثلا الاركيتكتشر تمبلت ونختار على أوكي. الحين لو رحنا لقائمة مانج وبعدها دخلنا على الماتيريالز بتكون من عندنا هنا الماتيريال موجودة اللي هي احنا سويناها في الملف الثاني. فلو اشتغلنا على أي ملف اللايبراري بتكون موجودة. وأيضا لو رحنا لأي برنامج ثاني من برامج الأوتوديسك، خلونا مثلا نشوف في الكاد. لو جينا مثلا للكاد ورسمنا بوكس هنا، مثلا بهذه الطريقة. بعدها نروح لقائمة فيو، ومن فيو من الباليت نختار الفيجوال ستايل يكون رياليستيك. بعدها لو رحنا لنفس المكان وضغطنا على الماتيريال براوزر، تقريبا هذه الماتيريالز نفسها اللي موجودة في الريفت. بعدها نختار من هنا، بس أكبر هذه القائمة، نختار من هنا هذا نفس الفولدر اللي شفناه في الريفت، بس ما راح نسوي new library، بنقول له open existing library. وبعدها نشوف وين احنا حفظنا الماتيريالز، حفظتها في الديسكتوب، فعندنا هذه الماتيريالز نضغط على open. فمن هنا صارت عندي كل المواد اللي سويناها في ريفت. فمثلا نختار هذا الود بس نسحبه على هذا البوكس، أو نسحب أي ماتيريال ثانية بتكون كلها موجودة عندي بكل البرامج الأوتوديسك. وبكذا تقدر تستخدم هذه اللايبراري مع أي برنامج من برامج الأوتوديسك، والعكس لو سويت أي شيء ببرنامج ثاني من برامج الأوتوديسك ممكن تدخلها على الريفت. ولهنا نكون وصلنا لنهاية هذا التوتوريال. أتمنى يكون الموضوع بسيط وسهل، ولو عندك أي سؤال أو استفسار اكتب لي في التعليقات. ولو عجبك الفيديو أقدر دعمك لو ضغطت على زر اللايك. في هذه القناة بشارك فيديوهات تعليمية عن التصميم وبرامج التصميم سواء 2D و 3D، فلو هذه المواضيع تهمك لا تنسى الاشتراك في القناة. وأخيرا أحب أشكرك جزيل الشكر لو بتتابع لهذا اللحظة، وأتمنى لك كل التوفيق. في أمان الله.